انا لله وانا راجع. عساس غسلت يا ثياب. يا الله وش بك؟ بسم الله عليك ورا كذا. وش اللي صابك؟ وش بك بعد؟ وشلون؟ انا معلمة سعداء وقالت لك يوم روشت بقى الحابوط قالت لك ابعدي عن هوا المكيف، رحت انتم ساتحين انت وياه عند المكيف طلعتم المكيف. الله يهديك بس هذه كحة العساس تعتكين منها. اعوذ بالله. اي شويش لا تقعد الحين تحذرين علينا انت يبي لك فرحه. يلا تقلبين. هلا بالخير. وراه من جرع عذابي. اليوم سديه. وش به؟ والله يا انت كحه ان اول سنه تموت. يا ان شاء الله عقب عمرك ما شاء الله. وش به ذي؟ ها؟ عذاب. حول ولا وش هالكحه ذي؟ ما عمرنا سمعنا ذي. كحه خير. صح. لا وش به صدق؟ لا نبي نوديه بس مش لا بواجي. ها؟ يبي له بواجي. يبي له توظيف نكلف يبي بواجي. الشكوى الله عاد هل تشوف؟ قوم وديه لهلا لا تموت عندنا. ودي لهلا الحين جاي تمشي بصحته على رجلينا ونروح نودي السديه. وش نبي نسوي له هاي احنا اللي تسببنا له، احنا اللي نعالجه. وشلون تعالجينه يا خالد؟ الله والعالم هالكحه ذي مثل كحه ابوي عطله. وش جاب عاد ابوك عطاوه؟ جاته مثل هالكحه وعالجناه جبنا له علاج. لا اسمعي يا اخي وش تعالجينه؟ انا عندي لك علاجه تدري وش هو؟ اي حليب الحمار. يا اخي اي والله يقولون واحده بواحده جدي يذكره عطى الله تشافى ابنه. قوم حليب الحمار شوف يا اخي ما ابعد لا تشفط ابعد لا تشفط ترى كل ما له كم. عذاب يلا بسم الله عليك. يلا مشينا يلا قوم امشي والله. هذا اللي باه يا ابو علي السعال الديكي. وانا بروح اجل حليب الدجاج اجل من حليب الدجاج. شوف ما يسمونه كذا اسمه السعال الديكي. امسك الله والعالم يمكن تبذن على الجدار هالحين. يلا يا ابو علي يلا انزل الحالي. الله يهديك المرشديه عجل. انزل الحالي ولا تعبان عسى ما جاء حراره. لا نزله معك ورا ما تنزل عذاب معك. شو انزل خليها بذا علشان تشرب الحليب او لا شافته واخاف تجفل. سامنا هذا وجايب لنا رجال معي. بسم الله عليك يلا انزلي يلا انزلي يلا اجيب جالك معي. وش تتحسبها بقره زين ملت هالفنجان. حمار حليبه شوي. بسم الله عليك بسم الله عليك. توت يا خي تعجزت من حينك يا ابو علي الله يهديك وينك كذا تقول اول مره. اشو بس اشو انا اللي عارف له. هات توت هات اشو جبتيه؟ امليه ورا من ملتي. هاي زين اللي جات كذا يا ابو علي. يلا واحده بس هي اللي يلا اطلعي جوده خف تنترو هي خذ انت جوده. شربي يا اخي شربي. توت ابو علي وشلون يا اخي ما يخالف. على طول. لا خله بس تشرب اللي تقدر عليه حتى لو يبقى منه ما يخالف. هو شوي يسد بس شو الحمد لله يا اخي تركح. اي قومه بس يلا قومه خلنا بنا. لا ما شاء الله تعدلت وروكه. يا سلام. هي يا سلام عز الله اللي صارت حمار نصلي. تعال وراك خليته تعال او اقعد مع الحمير. تعال يا ابو علي. الشكوى الله انا اللي عالجته. الله يهديك والله مالك خاتمه يا خيي. اوقفوا لي.